شغل على الخط business مثله مثل غيره، بس حساباته ما بتنحل إلا بالحي. قال بده تعويض، يعني عطله ضرب. وهالمرة لولو محضرة لمفيد بدل الطبخة طبختين. خلينا نستغلها لهالضربة وهيك بيوافق وبنتجوز. وين كنت يا baby؟ نعم، إذا بيحمى الزيت براسي بفوق. دورة جوني جبيل، الجمعة بعد الأخبار على LBCI وال LDC.